السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. هخرج من الأصناف وهدخل تاني على الكاشير أعمل فاتورة عن طريق الباركود. دلوقتي هضيف منتجات عن طريق الباركود. دلوقتي أنا ضفت المنتجات اللي عندي، هبدأ أضغط مثلا دفع سريع وأعمل طباعة. بعد كده هدخل على فاتورة جديدة. بعد ما هنحمل برنامج الكاشير من الرابط أسفل الفيديو هتلاقي اتنين. طبعا في انواع باركود، نوعين من انواع الباركود، في واحد هيظبط معك، لو ما ظبطش معك حمل التاني. انا هحط الاتنين ان شاء الله في اسفل الفيديو. هنشتغل على واحد فيهم حاليا، كاشير مع باركود. هنفتح هنلاقي الملفات دي، هنشغل من ملف الرن. طبعا في ناس بتشغل من الملف ده بيطلب باسورد، لا انت تشغل من ملف الرن على طول. شغل من ملف الرن. هيبدأ يقول لي تفعيل النسخة التجريبية. هفعل النسخة التجريبية، يقول لي شكرا لتفعيلك النسخة التجريبية. أبدأ أفتح تاني. فتح البرنامج معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. هبدأ أفتح بالأدمن 1 2 3، باسورد 1 2 3، وهبدأ أفتح البرنامج. هيفتح بالشكل الجميل اللي حضراتكم شايفينه. طبعا البرنامج متاح فيه كاشير، مشتريات، وفي إدخال أصناف، في مصروفات، في تقارير مصروفات، في موظفين، في تقارير موظفين، في جميع اللي حضراتكم هتحتاجوه. طبعا أول حاجة هعملها في البرنامج، هبدأ أضغط على إعدادات البرنامج وأسمي الشركة بتاعتي وأحط أرقام للتواصل اللي هتظهر على الفاتورة، الرياض مثلا، وهكتب الحاجات اللي احنا عايزينها على الفاتورة. طبعا الرقم الضريبي والسجل التجاري. لو انا محتاج افعل نظام الضريبة للمملكة العربية السعودية، هضغط على تفعيل الضريبة، فهيعمل لي QR كود على الفاتورة متوافق مع هيئة الزكاة، ويمكن فحصه عن طريق اي برنامج قارئ للكيو ار كود من الموبايل. دلوقتي هبدأ اختار العملة من هنا. جميع العملات موجودة. انا هختار مثلا الريال، وهبدأ احمل اللوجو الخاص بالشركة بتاعتي. ولنفرض انا اخترت السهم بالشكل ده، وهضغط حفظ. طبعا ممكن افعل نظام الضريبة للمملكة العربية السعودية. تعالوا نفعل الاول نظام الضريبة للمملكة العربية السعودية. هنضغط حفظ ونضغط خروج. مجرد ما ضغطت حفظ هنلاحظ ان الايقونات الخاصة بالبرنامج اتحولت للوجو الخاص بيا. هبدأ ادخل على الكاشير، وشاشة بسيطة جدا فقط هقرأ الباركود، هيجيب معايا الاصناف. طيب دلوقتي الاصناف اللي عندي كام صنف؟ انا ممكن اشتغل بالباركود وممكن اشتغل باختيار الصنف او كتابة الصنف. يعني ممكن اكتب مثلا زيت، مثلا ارمل الطبخ ده، فهيروح جايب معايا الزيت. هيجيب لي الكمية واحد وهيجيب لي السعر. لو انا محتاج اعمل كمية اكتر من واحد، بضغط بس على الكمية واضغط الكمية اللي محتاجها واضغط تم. هيحدث معايا الكمية ويحدث كمان السعر في الاجمالي الخاص بالفاتورة. طبعا هنا جايب لي الضريبة، قيمة الضريبة، وجايب لي الاجمالي مع الضريبة، لان احنا مفعلين زي ما قلنا في اعدادات البرنامج الضريبة. ممكن لو لغينا تفعيل الضريبة الاتنين دول هيختفوا، وهيجيب لي فقط الاجمالي النهائي. لكن احنا دلوقتي شغالين بنظام الضريبة، فهنشوف. في طبعا ممكن اختار اصناف تانية. طبعا انا اخترت الاصناف اللي عندي زي كده. في كذا طريقة للدفع. ممكن ان انا ادفع عن طريق اللوحة دي، وممكن ادفع دفع سريع على طول. لو ضغطت على دفع سريع فعلا دفع سريع جدا، واقدر اطبع الفاتورة. اختار الطبعة اللي عندي واطبع الفاتورة. طيب دلوقتي هيجيب لي الفاتورة بالشكل ده. ممكن كمان اطبع الفاتورة PDF الشكل اللي حضراتكم شايفينه، وبالشكل ده طبع لي الفاتوره PDF، وعمل لي كمان QR كود متوافق مع هيئه الزكاه للمملكه العربيه السعوديه. طبعا جايب لي الحاجات اللي انا كتبتها، اسم الشركه والعنوان، وجايب لي تحت
نتشرف بزياراتكم، والكلمة دي ممكن نغيرها كمان في الإعدادات اللي هي الرسالة الترحيبية، وجايب لي أرقام التواصل اللي احنا حطيناها برضو موجودة. وطبعا جايب لي دلوقتي الضريبة وجايب لي الإجمالي مع الضريبة، ولو لغينا التفعيل الضريبة هيلغي تفعيل الضريبة هنا وهيجيب لي فقط الإجمالي النهائي. طيب تعالوا نخرج دلوقتي ونعمل فاتورة جديدة ونختار مثلا أصناف تانية، ألسي كولا مثلا، وهختار منها مثلا 3، وهبدأ دلوقتي أدفع بالشبكة. أضغط دفع شبكة، خلاص تم الدفع شبكة، وأعمل طباعة. لو أنا طبعت دلوقتي الباركود هيجيب لي طريقة الدفع إنها تمت عن طريق شبكة، وزي ما حضراتكم شايفين. أعمل فاتورة جديدة. لو جالي حد مثلا أنا شغال في فاتورة معينة وجالي حد تاني وعايز افتح فاتورة تانية بدون ما اقفل الفاتورة دي، فقط هضغط على كلمة انتظار. هيقول لي اسم العميل ده مين، اسميه مثلا محمود علي، وهضغط حفظ. الفاتورة خلاص اتسيفت باسم محمود علي، واقدر ان انا ارجع له في اي وقت من هنا عن طريق اسمه. لو مثلا فتحت فاتورة جديدة وهدفع الفاتورة دي مثلا دفع سريع، وهعمل فاتورة جديدة تاني. لو عايز دلوقتي ارجع لمحمود هضغط على قائمة الانتظار واضغط على محمود علي، هيرجع لي للفاتورة الخاصة بمحمود علي، وابدأ كمان اضيف حاجات تانية واعمل دفع مثلا شبكة، واعمل طباعة، وبعد كده عادي جدا افتح فاتورة جديدة. لو دلوقتي عايز اعمل فاتورة جديدة واضيف فيها بعض المنتجات، ولو اخطأت مثلا في منتج معين بقدر ان انا مزيل المانيكير ده مثلا اضغط عليه فبيتكتب اسمه تحت هنا، بضغط على حذف الصنف. تعالوا دلوقتي نشوف لو عندنا اصناف جديدة عايزين نضيفها او نعدل على الاصناف الموجودة. هدخل على ادخال الاصناف. اول حاجة بيقول لي اقرأ الصنف عن طريق الباركود. طبعا بقرأ الباركود الخاص بالصنف من جهاز الباركود. طب لو انا عندي صنف اصلا موجود وانا عايز اعدل في الباركود الخاص بيه، بكتب مثلا اسم الصنف هنا كده، فبيجيب لي البيانات الخاصه بيه. بقف على الباركود بمسحه وبلقط الباركود الجديد وبضغط حفظ. طب لو عايز برضو اعدل في السعر الخاص بيه، بعدل في السعر الخاص بيه من هنا واضغط حفظ كده، حفظ معايا. طيب دلوقتي لو عايز اروح لصنف جديد اضيف اصناف جديده، بلقط الباركود الخاص بالصنف زي كده وبكتب الاسم وبكتب لي سعر وبضغط حفظ. طيب دلوقتي لو انا عايز احمل كمان صورة، يعني مثلا انا جبت مثلا ده، لو عايز احمل له صورة بضغط تحميل صورة وبختار اي صورة للصنف اللي انا عايزها. هخرج من الاصناف وهدخل تاني على الكاشير اعمل فاتورة عن طريق الباركود. دلوقتي هضيف منتجات عن طريق الباركود. دلوقتي انا ضفت المنتجات اللي عندي، هبدأ اضغط مثلا دفع سريع واعمل طباعة. بعد كده هدخل على فاتورة جديدة. تعالوا دلوقتي نشوف تقارير المبيعات. بدخل على تقارير المبيعات، هضغط مثلا الشهر الحالي. طبعا ممكن ان انا اختار مدة، ممكن انا اختار هنا مدة بين تاريخين، او اختار شهر معين من هنا. هضغط الشهر الحالي واضغط على كلمة تقرير المبيعات، فهيجيب لي رسم بياني بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، وهيحدد لي المنتجات الأكثر مبيعا في الأول. يعني أنا بعت 5 كميات من الزيت، 4 من ألسي كولا، ثم 2 ثم 1. طبعا التقرير ده بيفيدني جدا في المبيعات، لأنه بيعرفني المنتجات الأكثر مبيعا في السوبر ماركت الخاص بيا. طبعا أخرج من البرنامج. لو دخلت على تقرير شامل وده تقرير مالي، بضغط على كلمة يومي، بيجيب لي التقرير بتاع النهاردة، فبيجيب لي الكاش انك بعت كاش بكذا، وبعت شبكة كذا، وبعت آجل بكذا. طبعا في اعدادات للمستخدمين، لو انا عايز اغير الباسورد الخاص بالمستخدمين بغيره من هنا، او عايز ان انا اغير مثلا للكاشير اعطيله صلاحيات معينة،
من الشاشة الخاصة بالمستخدمين. للناس اللي طالبة البرنامج تقدر تحمل البرنامج تجريبي من الرابط أسفل الفيديو، وللناس اللي محتاجة شراء البرنامج برجاء التواصل واتساب على الرقم اللي هيظهر قدام حضراتكم على الفيديو. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.